في سنة 47 48 بدأوا الإخوان المسلمين في مصر يعملوا مشاكل لليهود كتير. نص 48 أنا كنت في روضة الأطفال. هذا اليوم إجا واحد من الإخوان المسلمين عربة فيها كأنه فيها بيبيع حلويات، كأنه في جوه العربية كان في قنبلة كبيرة قوي تحت في جوه العربية. دخل في الحارة، حط العربية تحت بيتنا قدام بيتنا وهرب، ساب العربية. جو ناس ويصرخوا هذا قنبلة، هذا ما اعرفش كيف عرفوا ان ده قنبلة. في كان واحد اسمه زكي العجلاتي الله يرحمه، هو كان في الجيش الانجليزي، هو يهودي، كان عنده دكان تبع بسكليت، ايوه كان بيبيع ويصلح بسكليت. هو كان في الهندسة في الجيش الانجليزي. ندهوه عشان يشوف هو جاء وبقى يشوف ايش يعمل مع القنبله. من فوق جو 2 نسوان مساكين ما يفهموش ولا حاجه. ايش عملوا؟ كبوا سطل ميه، رموه على العجله، جاء الميه على العجله، القنبله طلعت فجرت يعني فجرت. وهذا مسكين هذا زكي العجلاتي طار في السماء والبنات دول، البنات اللي كانوا في البلكون وقعوا ماتوا، باين وماتوا كتير. وانت كنت موجود؟ انا لا، انا كنت في الروضه، كنت في الروضه. من الخوف تبع القنبله المعلمات هربوا، سابونا لوحدنا، سابونا صغار، ولاد صغار، سابونا لوحدنا. طلعت رحت مشيت، انا افتكر مشيت على المجرحين، كل المجرحين 90 و200 مشيت عليهم في الشارع من القنبله. كانت هناك خالتي الله يرحمها، شافتني ماشي بالسكه في قدام الحاجه العمليه، هذا ايش بتعمل هنا يا ولد؟ ايش بتعمل هنا؟ اخدتني عشان تاخدني لامي. دلوقتي امي الله يرحمها كانت في البيت لما كان العمليه هذا القنبله، نزلت في اوضه السلالم، نزلت وقفت هناك. لما عملت القنبله وقعت كل السلالم كله وقع، وهي وقعت مع اختي الله يرحمها. اختي كانت صغيره، كان عندها يمكن 2 سنين، وقعت معها، واختي اخذت خبطه كبيره في راسها. وبعدين مسكينه بعد كده فضلت عيانه قوي من هذا القنبله. كانت عيانه، ما كلمتش، ما قدرت تتكلم، كانت عيانه. اسمي يتحق كارو. انا اتولدت في 29 ديسمبر سنة 42 في مصر، في القاهرة، في حارة اليهود، في مستشفى تبع اليهود كان في مصر. أيوة. بس اليهود. امي الله يرحمها كانت نيرس، كانت في المستشفى، تشتغل في المستشفى. ابويا كان بيشتغل في ايبي ستور كان زي اوفيس ديبو هنا في اسرائيل، دكاكين تبع ايبي ستور في كل مصر، كبير قوي. وهو كان وكيل لهالشركه؟ وكيل في الشركه هذا. وكنا عايشين كويس في مصر، بيت كويس. وانا اتولدت، وبعدين اختي اتولدت، وبدوا الهجومات هدول تبع الاخوان المسلمين، بومب يرموهم تحت الترمفاي، يحرقوا
ويحرقوا كل من المطارح يبقى تبع اليهود. حادث اللي أمي حكت لي عليه، كنت صغير بقى عندي سنة سنتين، طلعت الترماي، المسلمين شافوها إن هي يهودية وبدوا يهاجموها. أمي الله يرحمها خافت عليا، خافت على يعملون عملية، عملت نفسها اللي هي مسلمية. الله أكبر، أنا عارف إيش عملت، قالت اللي هي مش يهودية بس عشان يسيبونا، ونزلت من ترماي هربت. يعني كان في هجومات على اليهود في مصر في كل مطرح، في ترماي، في الشارع، في كل مطرح كان خطر، كانوا بيهجموا على اليهود بيموتوهم كمان. نزلت في المحطة وراحت البيت. دي حكاية حكيتها لي أمي. احنا كنا ساكنين في حارة اليهود، كان في كتير يهود ساكنين في الحارة دي، حارة اليهود اسمها. كان كتير كنايس هناك، كنايس جنان، كنايس تبع اليهود، كنيسة رمبام، كنيسة شعر الشمايم. اقول لك حاجة، في الكنيسة مقام تحت عنده مشاكل في الصحة، اي حاجة يدخل ينام هناك بالليل عشان يطلب رحمة من الهرمبام. حكولي اللي الملك فاروق كان عيان، جه هناك ودخل في الكنيس ونام في المقام هذا. كنا عايشين جنان كويس قوي، كنا في بيت حلو قوي. ابويا كان بيشتغل، امي كانت بتشتغل سيستر في الاسبيتاليا. بعدين ابويا وامي كل اليهود بقوا من بعد العمليه دي، من قبل العمليه وبعد العمليه. امي وابويا قالوا نطلع على اسرائيل، نجي على اسرائيل. سابوا كل اللي كان عندهم. انا عارف ان باعوا ما باعوش ما نعرفش، البيت وكله كله سابوا كله. وابويا واختي اللي اتولدت في مصر معايا جينا، ما فيش كان باسبورت مصري، ما ادوش ولا واحد يهودي باسبورت مصري، بس لازم باسبورت اجنبي. احنا طلعنا باسبورت طلياني. كيف ما نعرفش، ابويا ابوه كان من ايطاليا، ما بعرفش. طلعنا باسبورت طلياني. كنا من مصر، طلعنا على البابور بحر، طلعنا جينا لايطاليا. قعدنا في ايطاليا تقريبا قد سنه. فضلنا في ايطاليا وما جيناش على اسرائيل قد سنه. جينا في اول 49 ما كانش في بيوت. عمتي الله يرحمها كانت ساكنه في اللوط في بيت، هي وابنها. از جوا عندنا، تعالوا عندنا في اللد واحنا نشوف لكم بيت. شافوا لنا بيت عربي، اوضه، الحمام بره والمطبخ بره، بس اوضه عشان ننام. جينا لللد، عشينا في اللد. ابويا الله يرحمه كان مدين، اشتغل في شغل الله يرحمه ايش ما اشتغلش عشان بس نعيش. زفت الشوارع في الشمس. في المدارس كانوا بياكلوا الاولاد، كانوا بياكلوا الظهر، يوزع الاكل للمدارس، وبعدين عمل فلافل عشان يعيش. كان يبيع فلافل قدام محطة القطر، كان بيبيع فلافل. كل واحد بيحبوه قوي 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 كتير. وكان اداء بني ادم مدين وكويس مع كل واحد، كويس قوي قوي، كانوا بيحبوك كتير كتير. كنا ساكنين واحد قدام التاني، كل الفاميليا تبعنا كانوا ساكنين هناك في شارع واحد في اللد. ابويا بسنة 52 عمل كنيسة، كان مدين قوي، وعمل كنيسة في اللد لغاية دلوقتي اسمها كنيسة هرمبام. لغاية دلوقتي الكنيسة قاعدة ماشية الحمد لله. بس مش بس مصريين بيصلوا فيها، ما فيش مصريين، خلاص كل المصريين اللي كانوا كتير ماتوا الله يرحمهم،
وكتير سابوا اللد، وانا كمان سبت اللد للاسف. سبت اللد، سبت الكنيس تبع ابويا. بس بقى ايش بنعمل؟ بنروح مرة في الشهر، مرة في الشهر ونص بروح اعمل شبات في اللد، بنام هناك. في واحد زميلي وكويس قوي صاحبي، هو مسك الكنيسة دلوقتي. انت مبسوط مع كل الصعوبات انك جيت لاسرائيل انت وعيلتك؟ انت مبسوط؟ معلوم فيها مطرح تاني؟ احنا بس اسرائيل الحمد لله. كان ممكن نفضل في ايطاليا، قلت لك في الاول قعدنا في ايطاليا سنة، كنا ممكن نفضل في ايطاليا. الحمد لله، باروخ الشيم ودول الشيم كتوب، الحمد لله اللي جانا اسرائيل، واولادي هنا اتولدوا. انت رجعت مصر بعد السلام؟ انا ما رجعتش مصر. امي راحت لما فتحوا مصر، فتحوا له، كان طلعت لمصر، عملت رحله في مصر هي وبنت اختها. كان يطلع اتوبوس كان يطلع من تل ابيب للقاهره، من معبر رفح. من معبر رفح، ايوه طلعت لمصر. انا ما روحتش، فوق. انا كتير متاسف اللي ما روحتش نزور في مصر، نزور الكنايس، نزور البيوت اللي سكننا الشارع اللي سكننا فيه. اراح